احب اسبح. لعد اعطيني تليفونك، لعد انا من يبقى يمي؟ okay حبيبتي، بس دير بالك عليه ولا تسوي شي غلط، okay؟ okay، والله ما اسوي بيه شي، اعطيني اياه، اعطيني اياه. شنو هاي تتعيرني بتليفوني؟ اذا ما سوينا مصيبة فلا نطلع نبأ. هاج نبأ. خلى راس الولد على اساس هي مراسلته، وخلى اروح اقول لابوها. عمو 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 عمو. ها بنيتي، شكو شوش خموكو شي؟ عمو، بنتك تراس الولد حتمشيني بغير طريق، وانا ما صاحب هاي البنية، مو عيب؟ لا عمو، هاي انتي سامعة غلط. عمو، تريدني اشوف لك التليفون؟ هذا موجود، مراسله ولد. والله شوفوا عمو. هاك عمو شوفه، هاك عمو، شفته؟ صدقت؟ هاي صديق، الله لا يوفقك، والله اليوم لما قتل اصبري لي عمو، خلف الله عليك قلتيلي، هسه كان بنتي مسوي شي غلط واني ما ادري. رحم الله والديك عمو، اليوم من لما وجهك قتل. تستاهل، انا تقول لي هيك. يلا خل اطلع. ها بابا، ها نبأ. تعال ليش انت شو راس الولد؟ قولي لي الله. بابا، والله ما مراسله ولد، والقرآن ما مراسله ولد. تريدني اطلب لك القرآن؟ لا تشوفي. لا، شو هذا التليفون؟ شنو المراسلة؟ قولي لي ليش تجي؟ والله ما مراسله ولد، لا تصدقني، والقرآن ما مراسله ولد، والله ما مراسله ولد. ولك شي شي شي، اليوم اللي كسر راسك. لا بابا، والله ما مسوي شيء، تعليم لك، والله ما شو صدقني. لا بابا، الله عليك، لا لا لا. عمو، ظل يمنا راقبيها، لا اسوي مشاكل، ما بيا حيل. دلل عمو، من عيوني. يا الله، بسم الله الرحمن الرحيم. خليني اروح اشوف ذيك صديقة بنتي وين راحت. شنو؟ طلعت تخدع بنتي، طلعت التليفون، القمية تنقتل. حبك قلبي. انا عنك اليوم، انا موتك اليوم، ما قطع تقطع، صبري لي. قتلت بنتي ولدها وجذبتها، بالاخير طلعين انت، اليوم الا موتك. راح اسوي مشكلة مرت اللوخ. ها عمو، هاي بنتك ما تجوز، كل شوي مراسلة ولد، ما تستحي. ليش انت شو تذبين بنتي؟ اليوم الا موتك قتل. تي. اليوم موتك قتل، وانت اليوم موتك قتل. عوفني عمو، عوفني يا وانا عنك. بالعين، يلا طلع برا، لا روح الراضي بنتي. اجى اعتذر من بنته، وانصحكم لا تمشون اصدقاء السوء. باي.